السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها الطلبة في قناة ديالكم لمتابعة دروس أو لمتابعة رواية لا بواط ميرفي، الشرح بالدارجة للتلاميذ أو الطلبة السنة الأولى بكالوريا، وكذلك السنة الثانية بكالوريا بالنسبة للطلبة الأحرار اللي دافعين لباك ليبر. فوالا دوك ان شاء الله اليوم غادي نديرو لا دوزيام بارتي دو شابيتر 1 دو لا بواط ا ميرفي. غادي نشرحو البارتي الثانية ان شاء الله بالدارجة. دونك خودو معايا لوفغ ديالكم، وخودو شي ستيلو ولا كرايون باش قلم باش تنوطيو لي مو لي ديفيسيل اولا لي شويه ما معروفاش تنوطيوها باش ملي تحاولوا تراجعوا الغموض تكونوا فاهمين وتكونوا عارفين لي مو اللي شويه ما مفهوماش. دونك نبداو على بركه الله. Je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée. Dans notre fenêtre de deuxième étage, je distinguais à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées. Voilà, donc je ne comprenais rien. هنايا كيقول لنا الراوي او اللي هو سيدي محمد انه ما كيفهمش ابدا او جو نو كومبروني غيان او ريتويال هما طقوس كومبليكي المعقده. كيقول لنا سيدي محمد انه ما فاهمش كاع ابدا، ما فاهمش هذوك الطقوس المعقده كي سو ديغولي غير تشوسي اللي واقعه في هذاك الطبق السفلي اللي هو المكان اللي كتواجد به هذيك الشوافه او الساحره، والمكان اللي كدير فيه هذيك الانشطه ديالها. دو نوتر فونيتر دو دوزيام ايطاج، في النافذه ديالنا في الطابق الثاني. دو نوتر فونيتر دو دوزيام ايطاج je distinguais à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées. Je distinguais à travers la fumée هو الدخان. لا فومي هو هذاك الدخان دي زاغومات، الدخان ديال البخور اللي كيطلع من السفلي حتى عند دوزيام ايطاج اللي فيه لابارطامون اللي كيسكن فيها لو ناغاتور. دي زاغومات اللي قلنا هو البخور، لي سيلوات اللي هما الجنون، غيستيكولي يعني بحال كنقولوا بالدارجه العاميه كترطع ما كتزريط. دونك هادوك الجنون اللي كيتزريطوا لي سيلوات غيستيكولي. Elle faisait teinter leur instrument bizarre. Elle faisait يعني النساء او العيالات اللي مع الشوافه. elle faisait كيقصد هنايا لو ناراتور لا فيونت اي سي زامي. تنتي لو انسترومون بيزار، تنتي هما كيقرقبوا او لا كيقرقبوا بدوك لانسترومون الالات العجيبه بيزار عجيبه لوغ انسترومون بيزار اللي كيقرقبوا بدوك الالات العجيبه ديالهم. جونتوندي دي يويو وكنسمع الزغاريد ديال هذوك العيالات او النساء اللي في الطابق السفلي. جونتوندي دي يويو. Les robes étaient tantôt bleu ciel, tantôt rouge sang, parfois d'un jaune flamboyant. Les robes étaient tantôt bleu ciel، هذوك البساتين مرة كي كنشوفهم لون ازرق، لون ديالهم ازرق سماوي. تانطو غو سون، مرة كيشوفهم انه اللون ديالهم احمر اللي ناصح بزاف. بارفوا دان جون فلامبويون، كيشوفهم بعض الخطرات الاصفر لامع، اصفر لامع. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes. Les lendemains يعني بعد غدا او الايام اللي جايه من بعد. Les lendemains de ces fêtes يعني
كيقول هنا الراوي ان هذاك الشيء اللي كديرو اولا داك الشيء اللي كيديرو هذوك النساء اللي معاهم هذيك الساحره ايتي دي جور مورن، بسبب داك الشيء اللي كيديرو. فهذوك الايام هما الايام سوداء، ايام سوداء دي جور مورن. يعني لا فراز كتعني ايام سوداء دي جور mornes. Voilà, donc les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. Plus triste et plus gris que les jours ordinaires. Plus triste اللي هي أكثر قلقا et plus gris أكثر كآبة que les jours ordinaires، يعني بالمقارنة أو لا نعم بالمقارنة بالأيام العادية. أوردينير عادية، لي جور أوردينير بالمقارنة مع الأيام العادية. Je me levais de bonne heure pour aller au MSID, école coranique située à 2 pas de la maison. Je me levais يعني كنستيقظ de bonne heure باكرا، bonne heure باكرا. Je me levais de bonne heure pour aller au MSID، باش نمشي للمسيد. ايكول، هاد المسيد هو ايكول كورانيك. هنا كيف ما لاحظتوا ان الراوي شرح لنا هاد المسيد وراء بواحد جوج كلمات اللي هما وراء المسيد مباشرة. كيشرح لنا دونك كيشرح لنا شنو هو هاد المسيد. هو ايكول كورانيك سيتويي ا دو با دو لا ميزون، اللي كيوقع على واحد الخطوتين. دو بوا كتعني خطوتين من الدار ديالنا. Situé à 2 pas de la maison. école coranique situé à 2 pas de la maison. دونك هذاك المسجد اللي كيوقع على واحد بعد جوج خطوات من الدار ديالهم، يعني اللي هو قريب بزاف من الدار ديال سيدي احمد او سيدي محمد اللي هو الكاتب ديال الروايه. محمد قال لي بان Les bruits de la nuit relaient encore de ma tête. Les bruits، لي بغوي هو هذاك الضجيج او الصداع اللي كان كيوقع بالليل. دو لا نوي ديال اللي كان يوقع في هذاك في المحل او في دار الشوافه مع دوك النساء اللي كانوا معها ديال هذاك التقرطيب اللي كانوا يضربوا هذوك لي زانستخيمو بيزار وداك الزغاريد ديالو وداك البخور وداك المسائل كامله اللي كانت كتوقع في هذيك الليله. غولي اونكور دو ما تيت، مازال كدور ليا في راسي، مازال كيدور لي داك الشيء بالنسبه كيدور للراوي، كيدور ليه داك الشيء في راسو اللي وقع بالليل، مازال كيدور ليه في راسو هذاك الصداع والضجيج اللي كان كيوقع بالليل. فوالا دونك les bruits de la nuit relaient encore de ma tête, l'odeur de benjoin et l'encens m'enivraient autour de moi. Voilà donc l'odeur de benjoin، l'odeur de benjoin اللي هي الرائحة ديال البخور. l'odeur كتعني الرائحة، الرائحة l'odeur. bonjoin اللي هو البخور، bonjoin كتعني البخور. de l'encens و لونسون مينيفغي يعني دوخني. هذاك الروائح ديال البخور دوخات الراوي، يعني هنا قال لنا مينيفغي لو دور دو بنجوا اي دو لونسون مينيفغي. دوك الروائح ديال البخور دوخني. اوتور دو موا مازال داير بيا، هذاك الشيء داير بيا. دونك autour de moi rôdaient les جنون. دونك كنحس بان دوك لي جنون دايرين بيا، لي جنون كنحس بهم دايرين بيا. لي ديمون نوار évoqué par la sorcière et sésamé avec une frénésie qui touchait au délire. لي ديمون نوار اللي هما الشياطين السوداء. لي ديمون يعني كتعني الشياطين. لي ديمون نوار évoqué par la sorcière، اللي évoqué يعني اللي كتجبدهم
او كتكشفهم هذيك من طرف الساحره لا سورسيير كتعني الساحره، من طرف هذيك الساحره اي سيزامي وصحاباتها اللي كتكشفهم هذيك الساحره ولي سيزامي مع الاصدقاء ديالها افيك اون فخينيزي مع واحد الشيطان، اون فخينيزي كتعني واحد الشيطان كي توشي او ديلير اللي كيقيسني بالرغبه ديالو، كي توشي او ديلير برغبته، او ديلير برغبته اللي كيقيسني برغبته او بالاراده ديالو. Je sentais les genoux me frôler de leurs doigts brillants. J'entendais le rire comme par les nuits d'orage. Je sentais les genoux كنحس بان دوك الجنون me frôlaient de leurs doigts brillants كيقيسوني بدوك الاصابع ديالهم الساخنه. leurs doigts اللي هي الاصابع ديالهم بريلون ساخنه، بريلون ساخنه. donc je sentais les genoux me frôler de leurs doigts brûlants ساخنة. j'entendais le rire comme par les nuits d'orage. j'entendais le rire كنسمع الضحك ديالهم كوم بحال كوم par les nuits d'orage بحال هذوك الليالي العاصفة. دوراج يعني عاصفة، les nuits d'orage ليالي عاصفة pour comme les nuits d'orage. Mes index dans les oreilles, je criais les vers. Voilà, donc je criais les versets tracés sur ma planchette avec un accent de désespoir. دونك ملي سمع دوك الضحك ديال هذوك لي جنون اللي مثلها بحال الليالي العاصفه، دونك الاصبع ديالو دارهم في الودنين ديالو، ميزانديكس دون لي زوغاي، الاصبع ديالهم دارهم في الودنين ديالو باش كاع ما يبقى يسمع داك الشيء. اي وقال لنا بانه جو كريي لي فريست تراسي سور ما بلانشيت افيك ان اكسون دو ديزيسبوار. جو كريي لي فريست versets, voilà donc pardon, versets tracés sur ma planchette avec un accent de désespoir. وبدا يقرا في هذوك الصور اللي مكتوبه على اللوحه ديالو اللي كان كيكتبهم في المسجد او المسجد اللي كان كيتعلم فيه القران، هذاك ايكول كورانيك avec un accent بواحد اللكنه او بواحد الرنه ديال ديزيسبوار ديال اليأس وديال الكآبه. باش كان كيقرا هذوك الصور القرآنيه بواحد الرنه ديال الكآبه. دونك هاد البروميير بارتي حنا كملنا ندوزو للباراغراف الثانيه. Les deux pièces de rez-de-chaussée étaient occupées par le chauffeur principal locataire. Les deux pièces de rez-de-chaussée les deux pièces هنا كنقصدو بها كيف ما كتشوفوا لي دو بياس دو rez-de-chaussée. دونك هاد دو بياس كيعني بها لو ناراتور بلي شامبر. دونك بحال كيقول لنا لي دو شامبر دو rez-de-chaussée étaient occupées كانوا مستعملين او لا كانوا فوالا كانوا مستعملين باغ لا شوافة من طرف هذيك الشوافة برانسيبال الشوافة الرئيسية لوكاتير اللي مكشرية او اللي كارية لا شوافة لأنها كارية. دونك locataire. Les deux pièces de rez-de-chaussée étaient occupées par le chauffeur principal locataire Likaria. Au premier étage, habitait Driss Louad, sa femme Rahma et leur fille d'un nom plus âgé que moi. Elle s'appelait Zeynep et je ne l'aimais pas. Donc, au premier étage, au premier étage, habitait Driss Louad. كيسكن واحد السيد اللي سميتو دريس العواد. sa femme رحمة الزوجة ديالو ولا مرتو سميتها رحمة. et leur fille d'un nom plus âgé que moi. وعندهم واحد البنية اللي عندها اللي كبر مني بسنة، اللي كبر مني بسنة. d'un nom plus âgé que moi كبر مني بسنة، يعني سيدي محمد عنده 6 سنين، هي قد زينب او لا باردون ما نسبقوش الاحداث.
البنت ديال سيدي ديال دريس العواد كبر من سيدي محمد بعام، اللي دونك كتكون عندها 7 سنين. Elle s'appelait زينب. Elle s'appelait زينب et je ne l'aimais pas. سميتها زينب، هاد لافي ديال رحمة او دريس العواد سميتها زينب. وقال لنا الجوناغاتور بانه ما كيحملهاش، ما كيبغيهاش. اي جو نو ليمي با، ما عندوش معاه، ما كيحملهاش. فوالا دون toute cette famille disposait d'une seule pièce. toute cette famille toute cette famille disposait d'une seule pièce. كل هاد العائلة، هاد العائلة كاملة ساكنة في واحد اون سول بياس، ساكنة في شومبغ وحدة. العائلة كاملة ديال اللي كيقصد هنا لوناغاتور دريس العواد اي سا فام رحمة اي لوغ في زينب ساكنين في اون شومبغ وحدة. رحمة faisait la cuisine sur le palier. رحمة faisait la cuisine sur le palier. بان هذيك لا فام ديال دريس العواد كدير دوك الاغراض ديالها ديال الكوزينه، الشقه والماعن وداك الشيء، كديرهم في لو بالي. لو بالي هو الملتقى ديال الدروج، ملتقى ديال الدروج، هذاك الفراغ اللي كيكون في الدروج تما فين كتقضي هذاك الاغراض ديال الكوزينه. Nous partagions avec Fatima Bouzia le 12e étage. و nous partagions دونك هنايا الراوي كيقصد لو ناراتور كيقصد راسو وسي بارو الوالدين ديالو اللي هما اللي كيشاركوا مع فاطمه بوزيه الطابق الثاني. Nous partagions avec Fatma Bouzia le 12e étage. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le pavillon. Un vieux pavillon dont les carreaux avaient depuis longtemps perdu leur émoi et couleur et qui paraissait pavé de briques. Donc, les deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le pavillon. هنايا الناراتور كيبغي ولا كيحاول يوصف لنا الدار ديالو او البيت ديالو كيفاش كان مع البيت ديال او البيت ديال فاطمه بوزيه اللي كيشاركوا معاها الدوزيام ايطاج. قال لنا بان الشرجم ديال سيدي محمد والشرجم ديال فاطمه بوزيه فيزافي كيشوفوا في بعضياتهم. اي دوني سور لو باسيون باتيون اللي موجودين في المرح سور لو باتيون. ان فيو باتيون واحد المرح اللي قديم دون لي كارو افي دوبوي لونطون اللي فيهم واحد الجليج اللي هو قديم، الكاروات قدام بزاف بيردي لو ريمو اي كولور اي كي باريسي بافي دو بريك اللي فقدوا الكولور ديالهم والشكل ديالهم بسبب هذاك القدم ديالهم، فقدوا الكولور الزواقه اللي كنقولوا الزواقه ديالهم فقدوها. دونك نكملوا. elle était tous les jours lavée à grande eau et frottée au balai de Doum. Elle était tous les jours lavée à grande eau et frottée au balai. donc il était شكون هما دوك النساء كانوا تقريبا في جميع الايام تولي جوغ لافي ا غروند او كيغسلوا بالماء بزاف يفخوتي او بالي دو دوم ويشطبوا بهذيك الشطابه ديال الدوم اللي كانت شويه قديمه، واحد اونسيان، واحد الشطابه معروفه عند المغاربه ديال الدوم، يفخوتي او بالي دو دوم. لي جنون ايمي لا بروبرتي. لي جنون ايمي لا بروبريتي بان دوك الجنون عزيز عليهم او اللي كيبغيو النظافه. لي جنون ايمي لا بروبرتي عزيز عليهم النظافه. Les clientes de la Chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression de netteté et de paix qui invitait à l'abandon. Donc les clients de la Chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression. Donc الزبونات ديال هذيك الشوافة
ملي كيدخلوا بواحد الامبرسيون، بواحد البون امبرسيون، بواحد النيه صافيه. دونك امبرسيون هي النيه، اون بون امبرسيون، بواحد النيه اللي جيده، امبرسيون دونيتيتي اي دو بي. بيكس qui a invité à la bande. فوالا اللي كيدخلوا بواحد النية اللي هي صافية، باش هنا كيقصد الراوي بان داك السلام اللي كيطمئن، اللي كيرد السلام كيكون مطمئن على داك السيد او دوك النساء اللي ادوا السلام هما الاولين، يعني بواحد النية، اللي هي صافية وجيدة. Ou confidence, autant d'éléments qui aidaient la voyante et dévoilaient plus sûrement l'avenir. وهذيك لا فويونت، اللي هذيك الساحره كتحاول ملي كيجيو عند دوك النساء او السيزامي، كتحاول تكشف لهم على المستقبل ديالهم الغامض، كتحاول تقول لهم اش غيوقع لهم من هنا من بعد. كيف حال جميع الشوافات اللي عندنا هنا في المغرب، اللي هي واحد الثقافه اللي للاسف بقى سيده عندنا، ديال هاد العرافات والشوافات. دونك نكملو البارتي الثالثه. Il n'y avait pas de clientes tous les jours, aussi inexplicable que cela puisse paraître. Il n'y avait pas de clientes tous les jours. دونك هنا لو ناراتور كيحاول يشرح لنا انه راه ماشي دوك النساء ماشي توجور كيجيو او لا يوميا كيجيو، يعني ما بعد الخطرات كتكون بحال كتقول القضيه عندهم ميته خارفه عليهم القضيه، ما كاينينش كيجيوش هذوك الزبونات. دونك il n'y avait pas de clients tous les jours, aussi explicable que cela puisse paraître. دونك هذوك النساء ماشي ديما كيجيو، بعض الخطرات هذيك البيت ديال الشوافه كيكون خاوي. il y avait la mort de 6 ans. دونك عندها واحد واحد الفصل اللي ميت، او واحد الوقيته ميته، بحال الباقي ديال بحال شي بقال ولا خدار ولا هذا كتكون بعض الخطرات عنده القضيه ميته او لا باقي. الاعمال الاخرى كتكون عندهم واحد الفتره ديال العمل، وفتره كتكون فتره ميته كنسميوها لا مورت سيزون، اللي هي واحد الفتره اللي هي ميته، القضيه كتكون ناعسه. On ne pouvait en prévoir l'époque. Brusquement, les femmes cessaient d'avoir recours à différentes d'amour. Brusquement, فجأة. brusquement donc كتعني فجأة. بحال هاد لي مو ضروري هذا باش تحتاجوهم او لا تقدروا توظفوهم في ليكسبرسيون كريت في الامتحان الجهوي. Donc brusquement, les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour. دوك النساء مهتمات سيسي دافوار recours à des filtres d'amour، مهتمات بداك الوصفات ديال الحب ديالهم، دي فيلتر وصفات دامور، الوصفات ديال الحب ديالهم. se préoccuper moi de leur avenir. وعلى الاقل كيهتموا على الاقل بداك المستقبل ديالهم. ne se plaignait plus de leur douleur, des reins, des omoplates ou du ventre. وما كيشتكيوش لور دولور، ما كي الكيلي ديالهم لي غان، دي زوموبلات الكتف ديالهم، و دي فونتر اللي هو الابطان ديالهم او الكرش ديالهم. كيشتكيوش بهاد الالم كامله، الهم ديالهم الوحيد هو الكشف على المستقبل ديالهم ووصفات ديال الحب دي فيه تخدموا. aucun démon ne les tourmentait. وما كاينش aucun démon، ما كاينش شي شيطان ne les tourmentait اللي كيعذبهم. شكون هما هاد اللي هما هادوك
بصح دوك لي فام او لي كليونت اللي كانوا كيجيو عند ديك لا فويونت تورمونتي ما كاينش اللي كيعذبهم اولا اللي كيمسهم. La Chouafa choisissait ces quelques mois de trêve pour s'occuper de sa santé propre. Donc هذيك Chouafa اختارت choisissait ces quelques mois بعد شهور de trêve pour s'occuper de trêve اللي هو داك اللي هو سينونيم ديال مورت سيزون، هو داك الوقيته الميته، الفصل الميت اللي كيكون عندهم ما كيكونوش كليان. pour s'occuper de sa santé propre باش تهتم بديك الصحة ديالها الخاصة، تهتم بديك بالصحة ديالها. Elle se découvrait des mots que sa science ne pouvait réduire. و ديكوفر اكتشف بان هاد الالام ما غاديش هاد الالام ما غاديش يزيد مازال يزول بهاد العلم هذا. Les diables l'hallucinaient, se montraient exigeants quant à couleur des caftans. ودوك الشياطين كتحاول تجسد اولا كنقولوا كتحاول تاخذ الهيئه ديال دوك الالوان ديال القفطان. القفطان اللي هي واحد اللباس تقليدي مغربي معروف عندنا في المغرب، قفطان. دونك اللي هنايا الراوي كيبغي كذلك يشير للثقافة ديال المغرب من خلال بعض العادات او من خلال بعض الالبسه اللي كدل مثلا بحال هاد القفطان. اون فوا تسمع قفطان تعرف انه لباس مغربي. lors de l'époque lors de l'époque الساعه او الوقيته اللي كيحاولوا يلبسوا هذوك يلبسوا هذوك القفاطل. les aromates qu'il fallait brûlants dans telle ou telle circonstance. دونك لي زارومات اللي هما الشياطين اللي غيحاولوا يحاولوا يديروا بريلون او il fallait brûler، اللي يحاولوا يديروا هذاك يتحرق في دون تيل او تيل سيركونستانس في اي ظرف من الظروف. دونك اننا نوصلوا او نكتفيو بهذا القدر هذا حتى الفيديو الاخر نديرو لا troisième partie du chapitre 1 de l'œuvre بواط ا ميرفي داحمد الصفراوي. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا ولو غير شويه باش نساعدوكم ان شاء الله في تضربوا او لا تجيبوا un bon point في la langue française de l'examen régional de première année baccalauréat. Donc merci pour مشاهدة الفيديو. الله يعاونكم.